صباح الخير على حضراتكم. الحقيقه دايما اي حد بيروح الحج بنقول له حج مبرور وذنب مغفور. يعني ايه حج مبرور وذنب مغفور وامتى ده يتحقق؟ وهل اللي بيموت قبل اداء فريضه الحج ربنا بيتقبل منه هذه الحج؟ يعني بيموت وهو فعلا مكتوب له ان هو حج ولا لا؟ هنعرف كل هذه المعلومات وايه هو حكم الحج في الاسلام، واللي بيحج كل سنه يعني عدد كبير جدا من الحج، هل ده عادي ولا ممكن يعني يتزكى بنقود هذه الحج يكون افضل؟ ده اللي احنا نعرفه من فضيله الشيخ يسري عزام. كل سنه وحضرتك طيب. حضرتك طيبه. حضرتك رايح الحج ان شاء الله، فلازم تدعي لنا بقى ان شاء الله وربنا يتقبل. خلينا نتكلم ازاي ممكن يكون الحج مبرور والذنب مغفور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأشرفان الأنوران الأعطران الأزهران على من جمعت كل الكمالات فيه، وعلى آله وأصحابه وتابعيه. اللهم صل وسلم وبارك يا ربنا عليه وعلى آله وأصحابه صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين، اللهم آمين. أما بعد، أسأل الله جل وعلا أن يرزقنا جميعا حج بيته الحرام، وأن ييسر الحج لكل مشتاق، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الحج دعوة من الله سبحانه وتعالى للحجاج. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا. معنى رجالا يعني على أرجلهم. هذه الآية لما نزلت وأمر الله بها الخليل إبراهيم عليه السلام، فقال الخليل يا رب وأين يبلغ صوتي؟ سيدنا إبراهيم بعد رفع القواعد من البيت الحرام قال الله جل وعلا له يا إبراهيم أذن في الناس بالحج. فقال الخليل عليه وعلى نبينا السلام يا رب وأين يبلغ صوتي؟ طبعا سيدنا إبراهيم موجود في مكة، وكما جاء في القرآن ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. طبعا واد غير ذي زرع يعني لا أحد يسكن في هذا المكان، وهذا المكان مكان موحش، فأكرم الله هذا المكان بدعوة سيدنا الخليل وسيدنا إسماعيل وعمر المكان. وبعد رفع القواعد سيدنا إبراهيم أمره الله أن ينادي في الناس بالحج، فبيقول يا ربي وأين يبلغ صوتي؟ مفيش مكبرات صوت، مفيش أجهزة إعلامية، مفيش صحافة، مفيش كذا. فقال يا إبراهيم عليك الأذان وعلينا الإبلاغ، أنت عليك فقط أن تؤذن. فوقف سيدنا إبراهيم على جبل أبي قبيس ونادى أيها الناس إن الله بنى بيتا وفرض عليكم أن تحجوا البيت فحجوا. فلباه من كان في أصلاب الرجال وأرحام النساء. مشايخنا يعلمونا ويقولوا لنا إيه؟ فمن لبت روحه مرة يحج البيت مرة، ومن لبت روحه مرتين يحج البيت مرتين. واحد من الصالحين اسمه سيدي علي بن الموفق بيقول لما تمت لي 60 حجة، يعني حج البيت الحرام 60 مرة، يقول قلت في نفسي أستريح هذا العام من الذهاب لحج. يقول فسمعت من يقول لي في المنام يا ابن الموفق هل تدعو إلى بيتك إلا من تحب؟ يقول فقلت لا يدخل بيتي إلا من أحب. قيل كذلك يا ابن الموفق بيت الله لا يدعى إليه إلا من أحبه الله. يعني اللي بيحجوا في مرات عديدة ده مش حرام؟ لا، مش موضوع مش حرام، هو الحج مرة كما قال صلى الله عليه وسلم أيها الناس إن الله فرض عليكم الحج فحجوا. فقال رجل أكل عام يا رسول الله؟ فسكت سيدنا النبي. فأعادها الصحابي أكل عام يا رسول الله؟ فسكت. أكل عام يا رسول الله؟ 3 مرات. فقال صلى الله عليه وسلم لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم ذروني ما تركتكم
فإنما أهلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم. الحج مرة فمن زاد فهو تطوع. يعني إيه الكلام ده؟ يعني أن الله سبحانه وتعالى فرض الحج في العمر مرة واحدة. الحج على المستطيع. بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. يعني إيه بقى؟ أنا الكلمة دي اختلفوا فيها، من استطاع إليه سبيلا، من استطاع بالمال ولا من استطاع صحيا؟ الاثنين مع بعض. الاستطاعة أي أن يكون الإنسان عنده من المال ما يكفي لذهابه وإيابه، وأن يترك لأولاده ما يكفيهم من النفقة. طيب لو الإنسان لا يستطيع أن يذهب للحج، لو الإنسان ليس عنده من المال ما يكفي، إذا سلب ما وهب أسقط ما وجب. لو أنا ما عنديش مال يبقى لا يجب علي الحج، إنما الحج واجب على مين؟ على المستطيع. لذلك أنا أحب أن أنوه إلى شيء مهم جدا، إن الإنسان الذي أكرمه الله بالمال لا بد أن يبادر بالذهاب للحج. ليه؟ لأنه أصبح الحج فرض وعليه أن يبادر به. قال صلى الله عليه وسلم: حجوا قبل أن لا تحجوا، يعني سارعوا وبادروا بالحج. طيب لو مات الإنسان ومعه المال ولم يذهب لأداء فريضة الحج، نقول لأولاده قبل تقسيم التركة وتوزيع الميراث لا بد أن تخلصوا والدكم من هذا الأمر. إزاي؟ لأنه يحاسب بين يدي الله لأنه أخر الحج. نقول لهم: الله يقول قبل توزيع التركة: من بعد وصية يوصى بها أو دين، ودين الله أحق بالقضاء. أخرجوا من ماله ما يكفي لدفعه لمن يذهب لأداء الحج عنه. نوكل حد يحج على الرجل والمرأة ولا نعم، على الرجل فقط؟ على الرجل وعلى المرأة. الحج واجب على المستطيع، طالما في استطاعة يبقى لابد من الحج. طيب أقترب لأجل الحج بمالها الخاص ولا بمال جوزها؟ والله إن حجت من مالها فخير وبركة، وإن حجت من مال زوجها فهذا من باب الفضل، وجزى الله الرجل خير الجزاء على أنه أنفق على زوجته لذهابها لأداء فريضة الحج. ياخد ثواب. نعم طبعا، لأن الله سبحانه وتعالى يعني أمر الزوجة أن يحسن إلى الزوجة، وهذا من قبيل الإحسان ومن قبيل الفضل ومن قبيل الإكرام. وحبيبنا صلى الله عليه وسلم كان يكرم زوجاته أمهات المؤمنين حتى بعد موتهن. كان يكرم السيدة خديجة بعد موتها، لما كانت ستنا السيدة عائشة تغار وتقول له: يا رسول الله، لا زلت تذكر عجوزا من عجائز قريش حمراء الشدقين هلكت في الدهر، أبدلك الله خيرا منها بعد وفاتها. يقول: لا والله ما أبدلني الله خيرا من خديجة، آمنت بي حين كفر الناس، وصدقتني حين كذبني الناس، وواستني بمالها حين منعني الناس، ورزقني الله منها الولد، فكان بارا بها صلى الله عليه وسلم حتى بعد موتها. طيب في هذه الحالة لو هو الزوج هو المتيسر والزوجة هي اللي توفيت وهي مش متيسرة، نعم، في هذه الحالة برضو الأبناء بيقوموا بأداء الحج يعني بدل منها ولا لا؟ إن لم تكن متيسرة فلا يجب الحج عليها، ليس بواجب عليها، بس جوزها متيسر. لكن إن أكرمها زوجها وحج عنها فهذا خير وبركة. نعم. لأن الحج لا يجوز للإنسان أن يحج عن غيره إلا إذا حج عن نفسه أولا. سيدنا النبي في الطواف سمع رجل يقول: لبيك عن شبرمة. فقال: من شبرمة؟ قال: يا رسول الله أخ لي. فقال: هل حججت عن نفسك؟ قال: لا. قال: حج عن نفسك ثم حج عن شبرمة، يعني تؤدي الحج عن نفسك أولا ثم تحج عن غيرك. طيب هل الأفضل اللي بيحج كذا مرة ولا أن هو يتبرع بقيمة هذا الحج للمحتاج؟ هناك عندنا قصة جميلة في هذا الأمر، وهي قصة سيدنا عبد الله بن المبارك. عبد الله بن المبارك كان يحج سنة ويتصدق بمال الحج سنة، وفي السنة التي كان ذاهبا فيها لأداء فريضة الحج قابل امرأة أرملة ومعها أيتام،
فأعطاهم ما معه من نفقته للحج ولم يذهب للحج في هذا العام وعاد إلى بيته. بعد انتهاء فريضة الحج قال الناس بعد عودتهم من الحج: جزى الله ابن المبارك عنا خير الجزاء، ما تركنا في ركن من أركان الحج إلا علمنا إياه، فكان نعم المعلم. فوصلت الأخبار لابن المبارك، تعجب الناس يقولون أنه كان معهم وكان يعلمهم الحج، وابن المبارك لم يخرج من بيته ولم يذهب لأداء فريضة الحج. فنام مشغول ابن المبارك، فرأى النبي صلى الله عليه وسلم في المنام فبشره: يا ابن المبارك إن الله قبل صدقتك ووكل ملكا يحج عنك هذا العام لإكرامك الأرملة والأيتام. فالنفقة في سبيل الله يعني أو النفقة في الحج كالنفقة في سبيل الله ب700 ضعف. نقول لمن يذهبون إلى الحج كل عام: إن أطعمت فقيرا فهذا خير وبركة، إن أكرمت أرملة أو إن زوجت بنتا يتيمة فهذا خير وبركة، إن تصدقت على الفقراء وعلى المساكين فهذا في ميزان حسناتك إن شاء الله. بس في ناس بتتباهى بأنها حجت 6 و7 مرات، يعني يبقى نوع من التباهي بالنسبة لهم. لذلك سيدنا النبي قال: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. أنا عايز ألفت نظر السادة المشاهدين لأمر مهم. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، سيدنا النبي انتقل وعمره 63 سنة بالهجري، يعني بالميلادي حوالي كام؟ حوالي 60 سنة. فسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم لم يحج إلا مرة واحدة، اللي هي حجة الوداع. سيدنا النبي تخيلي حضرتك هو جاي من المدينة المنورة صلى الله عليه وسلم وهو على دابته وعلى ناقته يطأطئ رأسه عند دخول مكة متواضعا لربه جل وعلا ويقول: اللهم إني أسألك حجة لا رياء فيها ولا سمعة، فداك الدنيا وما فيها يا رسول الله، يا من غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. ما فيش حد في القرآن ولا في الأنبياء ولا في الرسل ولا في خلق الله من لدن آدم إلى قيام الساعة قال الله له: غفرت لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر، إلا سيدنا النبي بس. ومع ذلك يقول سيدنا النبي: اللهم إني أسألك حجة لا رياء فيها ولا سمعة. يعني اللي بيرائي في ذهابه لأداء فريضة الحج، أنت ترائي من؟ أنت تقف بين يدي الله سبحانه وتعالى. يعني كم من أناس يتمنون الذهاب للحج ولم يحجوا وكتب الله لهم الثواب وهم في بيوتهم. إن بالمدينة رجالا ما سرتم مسيرا ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ده اللي بيرائي أو يسمع بحجه أو بعمرته، ده أنت سبحان الله تخلع ثياب الدنيا وتخلع الزينة وتلبس إزارا ورداء وتتذلل لإله واحد سبحانه وتعالى. ده الحجاج الهتاف واحد والنداء واحد والتلبية واحدة والوجهة واحدة والكعبة واحدة والإله واحد. الكل بيقول: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لها مذاق خاص طبعا. لها طعم جميل، لها حلاوة في القلب. الإيمان يزداد عندما يلبي الإنسان وعندما يسمع صوت التلبية. ده شوف سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يقول لنا إيه؟ يقول لنا إن الحجر الأسود أو الحجر الأسعد، لأنه سعد باستلام سيدنا رسول الله له، يؤتى به يوم القيامة له لسان وشفتين. هذا الحجر الذي نقبله ونستلمه ونشير إليه يؤتى به في الموقف العظيم له لسان وشفتين. هو حجر أمام أعيننا حجر، إنما في يوم الموقف العظيم له لسان وشفتين يشهد لكل من استلمه بين يدي الله جل وعلا. فالمرائي هيرائي مين؟ لا ترائي ولا تسمع، ولكن قل يا رب تقبل مني. قال صلى الله عليه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. وقال: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. يبقى الحج المبرور ثواب الجنة. امتى يكون الحج مبرور والذنب مغفور؟ ولو حد نسي أي حاجة في الحج ازاي يعوض عنها؟ يعني
طبعا احنا عندنا الحج عرفة، من أدرك عرفة فحجه صحيح إن شاء الله. أي حاجة تانية ممكن تجبر بدم، أي حاجة تانية ممكن يعملها الإنسان تاني، إنما الإنسان اللي بينوي الحج لابد أن يحرم بقلبه قبل جسده. أحرم بالقلب، يعني خلي قلبك وتعالى. عندنا حاجة اسمها تخلية وتحلية وتجلية. من تخلى تحلى، ومن تحلى تجلى عليه مولانا العلي سبحانه وتعالى. فاحنا هنحرم بالقلب اولا. اترك من قلبك الغل والحقد والحسد والضغينة، لا ترائي ولا يعني لا تجعل في نفسك غل ولا حقد لحسد. حتى كان احد مشايخنا رحمه الله تعالى سيدنا الشيخ الخطيب رضي الله عنه وارضاه كان يدعو ربنا سبحانه وتعالى بدعاء عجيب. يقول ايه؟ يقول الهي انني في ذا المقام امام السيد السند الهمام، بسطت يدي ادعو بالسلام لكل المسلمين على الدوام، انلني والمصاحب والمعادي أيا ربي كريمات الأيادي. كأنه يدعو لعدوه قبل صاحبه. أنلني والمصاحب والمعادي. مكسبنا في الدنيا مش إن احنا نحب بعض وفقط، أن نحب من يبغضنا ومن يضمر لنا العداوة. انت القلوب بين إصبعين من أصابع الله سبحانه وتعالى، فالإنسان يخلي قلبه لله سبحانه وتعالى. الحج المبرور يكون بالإقبال على الله سبحانه وتعالى. وانت تطوف بالكعبة تذكر طوافك بالبيت الحرام، الكعبة المشرفة تقع تحت البيت المعمور مباشرة. لو سقط شيء من البيت المعمور لسقط على الكعبة. طيب وأنا بطوف بالكعبة المشرفة، الملائكة يطوفون بالبيت المعمور، فالملائكة يطوفون في البيت المعمور في السماء، وبني آدم يطوفون بالكعبة المشرفة في الأرض. بطوف وأجعل الكعبة المشرفة عن يساري، وكأن الله سبحانه وتعالى يريد مني أن يكون القلب جهة الكعبة. بنطوف عكس عقارب الساعة ليكون القلب متصل بالكعبة المشرفة. الناس اللي بتعمل بقى ذنوب وتقول أنا خلاص رايحة حج بقى فهكفر عن سيئاتي. نعم، الحج يهدم ما كان قبله، لكن الحج أي حج، الحج المبرور الذي أريد به وجه الله سبحانه بقى أنا بعمل سيئات وراح. لا طبعا، لا طبعا. شوفي حضرتك، سيدنا عمرو بن العاص رضي الله عنه وأرضاه الصحابي الجليل الذي فتح الله مصر على يديه، سيدنا عمرو بن العاص جه في يوم لسيدنا النبي والصحابة قاعدين مع سيدنا النبي، فقام جاي باسط ايديه لسيدنا النبي، قال له ابسط يدك يا رسول الله لأبايعك. فبسط سيدنا النبي ايديه، فقام سيدنا عمرو ضمم ايده تاني، فسيدنا النبي تعجب والصحابة تعجبوا، بيقول له ما بك يا عمرو؟ قال اشترط يا رسول الله. فسيدنا النبي قال له تشترط ماذا؟ قال اشترط ان يغفر لي. فقال صلى الله عليه وسلم يا عمرو أما علمت أن الإسلام يهدم ما كان قبله؟ واحد كافر ودخل الإسلام الآن الصحيفة أصبحت بيضاء لا ذنب فيها ولا إثم ولا خطيئة. أما علمت أن الهجرة تهدم ما كان قبلها؟ اللي هاجر مع سيدنا النبي غفر الله له ما كان قبل الهجرة. أما علمت أن الحج يهدم ما كان قبله؟ الحج بيهدم الذنوب اللي قبله. لذلك واحد من الصالحين اسمه سيدنا محمد بن المنكدر وقف على عرفة 33 مرة، فقال يا رب الأولى عن نفسي، والثانية عن أبي، والثالثة عن أمي، و30 حجة لكل من وقف بعرفة ولم تغفر له. فيقول لما نزلت بمزدلفة سمعت من يقول لي يا ابن المنكدر أتتسخى على من خلق السخاء، أتجود على من خلق الجود، أتتكرم على من خلق الكرم، لقد غفر الله لكل من وقف بعرفة قبل أن يخلق عرفة. تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة. يبقى الحج بينفي الفقر وينفي الذنوب ويهدم ما كان قبله، لأنك في ضيافة الرحمن سبحانه وتعالى. فضيلة الشيخ معانا بس استفسار من أحد المشاهدين، معانا ياسر من المنصورة. صباح الخير أستاذ ياسر، حضرتك معانا؟ صباح الخير وكل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد على الأمة الإسلامية. أيوة معايا حضرتك. ألو. اتفضل يا فندم. ألو. اتفضل.
الو، صباح الخير وصباح السؤال بالنسبه للعيد الاضحى، عيوب الضحيه ايه؟ عيوب الأضحية؟ عيوب الأضحية، نعم. نعم، إيه هي عيوب الأضحية؟ تمام. الأضحية سنة مؤكدة عن خليل الرحمن إبراهيم عليه السلام، وضحى النبي صلى الله عليه وسلم بيده. حتى سيدنا النبي في حجة الوداع ذبح بيده الشريفة 63 جمل، 63 من الإبل، عن كل سنة من عمره الشريف ناقة أو جمل. وأمر سيدنا علي أن يذبح الباقي 37 بقية 100، وقال هذا عمن لم يضحي من أمتي. السنة في الأضحية أن تكون من الثني، يعني فوق السنتين، دي السنة. حتى إن دار الإفتاء كمان أصدروا فتوى إن يجوز أقل من سنتين. لا يجزئ في الأضحية العوراء البين عورها، ولا العمياء البين ذلك، ولا العجفاء، ولا المريضة، ولا الهزيلة. ليه؟ لأن احنا نقدمها لله سبحانه وتعالى، فلا بد أن تكون صحيحة سليمة من كل العيوب. لأن سيد الخلق قال للسيدة فاطمة الزهراء قومي إلى أضحيتك فاشهديها، فإن الله يغفر لك بأول قطرة من دمها، والله يطلع على هذه الأضحية. والله أعلم. حضرتك طيب وحضرتك طيبة وأنتم بخير وبصحة وسلامة. احنا بنشكر حضرتك شكرا جزيلا فضيلة الشيخ يسري عزام من علماء الازهر الشريف. ومشاهدينا خلينا نتعرف على ازاي الفلسطينيين يتم التسهيل لهم للعبور من منفذ رفح طبعا لتوجيهات الرئيس عبد الفتاح السيسي علشان اداء مناسك الحج. تعالوا نتابع المزيد في التقرير.